الف رحمه على والديك على هاي الامانة. هاك هاي صايرة دايرة هسه، وانا اشتريت بنطلون جديد من الربيعي. شوف ايش لقيت بالجيب الورا، محفظة ومليانة فلوس. الحلو الولد عايف رقمه. حبيبي، اشتريت بنطلون ولقيت محفظتك بيه. انا اصلا صاحب المجمع دا ابدل وانت خذيت بنطلون. يلا راجع، يلا راجع لك، بس حضر لنا يلا غدا. يلا. يابا، هاي قدامكم المحفظه، رجعتها صاحب المجمع. يابا، شنو السالفة؟ احسبها رحم الله والديك حبيبي. على مالتك. شنو السالفة فوقاها طلع والله ماكو. شنو وين؟ لا تاخذ سيت، تعال، هذا السفرة، شنو؟ هذا السيت كله ب 25. هاي اكيد عندك سفره، هذا بيه هواي item ات، بال 20 item، كيمونه quality كلش عالي. اي ابو ملابس طبله يقول لي quality، شنو quality؟ quality يعني هاي نوعية. عاشت ايدك من وفرت الحلقة. والقياس الخاص لل 180 يلبس بس ب 15000 لل 10 X. تدري قليل المهتمين بالقياسات الخاصه. باوع الضخامة وشوف لي الخامايه البارده. يابا، جماعة القياسات الخاصة مو شغلة وشغلتين وثلاثة، هاي اللي تشوفون قدامكم كلهم قياسات خاصة. تعال شوف لي الخامايه شلون باردة. سبلت ثلاجة كنتورة. عمي. اي ثلاجة باردة. قبل لا تحكي على البناطير، اذا قلت لي اقرا اروح. لا، على البناطيل، هاي البجايم item ات كلها ب 15، كل القصات موجودة كلها ب 15. هاي البجامة شنو؟ لونين بيها، بس الخامايه كلش باردة. شايف من يجيك شخص ما تعرف ايش يريد، تعطيه كل الالوان بس ب 15. الياخة اللي يقرا. هذا نوعية القماش ليقرا full برودة بس الزمه. ثلجت خال عمي. عليه ثلج. بس الزم الزم ما اقدر بعد عمي، الايده بالخامة مو مثل الايده بالنار. والله ثلج ب 15، قياسات ل 7 X، تخيل. مالت 7 X. 200 وزنك ما ادري ايش قد. سعر الواحد؟ هذا 15 ل 8 X، يعني من وزن 70. هذا لازم ينباع بخمسة. يا هذا بس خمسة هذا ابطال. خمسة فزنا عليكم. يابا، محتاجك بشغلة الساعة ب9:09. بال5:20 اجيك. هاي موديلات كلها، القطار اللي تشوفه كلها ب 10000، كل هذا ب 10000 دينار، كل القياسات موجودة، ال 48 موجود. حرقه للتمام. هذا ذني. عندك هذن البديات حيل يخبلن. هذني قياسات خاصة يموتن والله. الفرع الاول زيونه شارع الرباعي مقابل خطار، الفرع الثاني منصور تقاطع رواد مقابل مطعم العريش داخل السرداب، الفرع الثالث موصل حي الزهور مجاور عصير تايم، فاتحين 24 ساعة. نسيت تقول داخل السرداب. داخل السرداب. هاي سوى محفظة يمك. حياتي نسيتها بيدي. شنو هاي انت؟